واحد السيد مسافر هو ومرته في الطياره، السيد جاه العطش، قال لها نوضي جيبي لي شي شريبه، امشات جابت ليه يشرب. واحد شوية قال لها نوضي جيبي لي شي كاس ديال الماء، امشات وما جابت ليه والو. قال لها فين هو الماء؟ قالت لي الحفرة اللي جبت لك منها راه لقيت واحد المراة جالسة فوق منها. حريره قطعوا. الجواج ديال الخزانة كيطول على الجواج ديال القاعه، اما اذا كان في السطح راه ما غتفارقكم غير الموت. حريره قطع. انت كيفاش بغيتي تعيش هاني وبنادم حاسدك على الضحكة الصفراء؟ حريره قطع. ربي عطاها جوج ديال الحجبان، حسنتهم وعاودتهم بقلم، وانت كتقول ليها علاش بدلتيني؟ هذه حريره قطع.